السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعي إبراهيم المنيسي في كل مكان، وموعد مهم جدا للأهلي مع واحدة من أهم مباريات الموسم. الساعة 3 بعد ظهر اليوم إن شاء الله تعالى السبت، الأهلي على موعد مع هذا اللقاء المرتقب مع الصن داونز بطل جنوب أفريقيا، أو في مدينة بريتوريا بجنوب أفريقيا. مباراة في ذهاب نصف نهائي دوري الأبطال، يعني باقي على الحلو دقة تخلص من الماتش ده ان شاء الله تعالى الجمعه الجايه. العوده في استاد القاهره في حضور الساعه الكامله في الاستاد بعد موافقه الجهات الامنيه مشكوره، والنادي الاهلي وجه الشكر لقيادات وزاره الداخليه على هذا التعاون. يبقى النادي الاهلي المهم جدا الشوط الاول النهارده هيحصل فيه ايه؟ ايه اللي في دماغ مستر كولر؟ الله يهديه، ربنا يكرمه ويوفقه للشكل والتشكيل والاسلوب الامثل لمواجهة فريق قلت هو أغلس فريق واجه الأهلي فعلا. محدش عامل مع الأهلي يعني ندية كبيرة جدا في كل المواجهات اللي بيواجهوا فيها أكتر من صن داونز. مش بس لأنه في 16 مباراة جمعته مع الأهلي من ديسمبر 2001 لغاية النهاردة، قبل ماتش النهاردة 16 مباراة بين الفرقتين. الاهلي فاز 5 وصن داونز فاز 5 وتعادلوا 6 مرات. الاهلي سجل في شباك صن داونز في ال 16 مباراه دول 19 هدف، بس صن داونز سجل 20. فالى هذا الحد المساله تبان فيها نديه كبيره قوي. انما الشيء الطيب انه انت تتويجاتك غيرهم خالص، هما بيلعبوا مباراتك باستمرار بندية وتكافؤ وجرأة شديدة جدا. الفريق الوحيد اللي كسب النادي الأهلي 5 في البطولة هو كان صن داونز، 5-0 و5-2. إنما الحقيقة في كل مرة حتى في الأدوار الإقصائية الأهلي اللي بيكمل والأهلي اللي بياخد بطولة. تتويجات الاهلي اذا كان الاهلي بيبحث عن اللقب ال 13 ان شاء الله تعالى هذا الموسم في هذه البطوله، صن داونز ما عندوش الا نجمه واحده يا دوب مش باينه من على قميصه، وخدها من نادي الزمالك في الفاينل الشهير. ما خدهاش من النادي الاهلي على قد رخامته في مبارياته مع الاهلي. المباراه بقول لكم يعني طاقم حكام او الحكم صومالي، نتمنى له التوفيق. والمباراة الساعة 3 العصر، الطقس إلى حد كبير كويس، الدنيا يعني طقس خريفي ما فيهوش حرارة. إنما اللي ممكن يقلق شوية احتمالية هطول أمطار، يعني الأرصاد بتقول بنسبة 45% في مطر. هنشوف إيه اللي هيحصل، بس نتمنى إنه حتى لو حصل أمطار ما تحصلش أمطار يعني شديدة في الملعب وتأثر على أرضية الملعب. إنما أنت بتتكلم على مستوى جنوب أفريقيا، واحدة من الدول الكبرى. على فكرة جنوب أفريقيا من دول العالم الأول، يعني إذا كنا احنا في العالم الثالث فهي مصنفة اقتصاديا وفي تأثيرها في القرار السياسي والاقتصادي في حركة العالم، هي من دول العالم الأول. الدولة الوحيدة في قارة أفريقيا اللي مصنفة سياسيا واقتصاديا ضمن دول العالم الأول. فدي حاجة متقدمة جدا وحاجة لها مكانتها وقيمتها. مستر كولر ممكن يكون بيفكر ازاي؟ يعني لو تخيلنا كده محاولة ان احنا نهرش دماغ الراجل ده ونشوف دواخلها ايه. طبعا المشكلة اللي كانت عنده في اليومين اللي فاتوا الباك الشمال، لانه حظه وحش قوي. علي معلول من وجهة كولر لسه ما جابش فورمته من الناحية البدنية. يصاب يحيى عطية الله ويصاب كمان كريم الدبيس. بخت مفيش يعني افقر من كده. عنده مصطفى العش وعنده احمد نبيل كوكا، ممكن يكون هو الاقرب لشغل المكان الباك الشمال لانه لعبها في المنتخب. وعنده مصطفى العش يحتاج ياخد فرصه وهو لاعب كويس جدا. وعنده كمان عمر كمال عبد الواحد كبديل. اذا وحتى البديل اللي عمله هنا انه يلاعب هاني في الناحية الشمال ويلعب أكرم في الناحية اليمين، ما أعتقدش إنه هيحتاج يعملها، لأنه يعني
هز الثلاث مراكز. هاني في الباك الشمال مش هو بتاع الباك اليمين، واكرم توفيق في الباك اليمين مش هو بتاع الهاف ديفندر. فانت اتهز ثلاث مراكز بسبب اضطرار التغييرين ورا بعض في ناحيه الباك الشمال. الوضع الحالي يقول انه محمد الشناوي في حراسه المرمى، ومحمد هاني في الناحيه اليمين، واحمد نبيل كوكا بنسبه كبيره في الباك الشمال، واشرف داري ورامي ربيعه. ولا خلاف في نص الملعب على الاثنين ديفندر اللي هم هيبقوا مروان عطيه واكرم توفيق كنواحي دفاعيه متكامله، ويبقى معاهم امام عاشور برضو هيلعب 8 مكرر. يعني هيبقى الراجل حابب يغلق نص الملعب ويدي فرصه لامام انه يتقدم كمان. مفيش اعتقد كولر هيبقى ميال قوي انه يلعب طاهر في الوينج اليمين، محتاجه يبدا بيه علشان بيساعد كتير في النواحي الدفاعيه، وهم مميزين في اللعب من الناحيه الشمال. فيبقى طاهر قدراته الدفاعيه شويه احسن من بن شرقي، واحسن من حسين لو حسين اتنقل وبن شرقي لعب يمين لعب شمال. فاعتقد الناحيه الشمال هيبقى ما بين حسين وبين بن شرقي، وجراديشار هيبقى راس الحربه، لانه وسام كان واضح انه في اخر التدريبات لسه ما استعادش العافيه الكامله بتاعته من اجهاد عضلي. فربما يميل كولر انه هو يدخره شويه ويستنى عليه يستعين بيه في جزء من الشوط الثاني. جراديشار اجهز واقوى، وممكن تكون كمان قدراته في الملعب اسرع. الناحيه الفنيه والناحيه التكتيكيه كولر اتفرج كتير على تسجيل لمباراه المباراتين اللي لعبهم صن داونز مع الترجي في الدور اللي فات، وهو فريق جيد جدا جدا. يعني مدربه اتغير، فكرته اتغيرت، بقوا بيلعبوا كوره في الناحيه الدفاعيه منظمين جدا. نتائجهم طوال الموسم في النواحي الدفاعيه هم افضل من المرات السابقه، ارقامهم كلها قريبه من بعضها. اعتقد من الناحيه التكتيكيه كولر يحتاج انه يقفل الملعب بشكل كويس، محتاج انه يضيق المساحات. صن داونز لو خد منك مساحه هيتعبك، فبقدر الامكان ما تدلوش مساحه يتحرك فيها. ده يحتاج تقارب الخطوط بتاعتنا، ويحتاج تفادي الاخطاء الشخصيه، ويحتاج التركيز الشديد في الملعب. فاتمنى ان شاء الله تعالى مع تامين العمق بتاعنا ومع سرعه التحول واستغلال الفرص اللي ممكن تتاح، اتصور انه عندنا فرصه ان شاء الله تعالى ان احنا نعمل مباراه كبيره النهارده. النقطه المهمه جدا الحاله الذهنيه والمعنويه للفريق. المباراه دي يا جماعه واحده من اهم المباريات في البطوله. ليه؟ لو رحت فاينل النهارده في جنوب افريقيا، اورلاندو بايرتس هيستضيف بيراميدز. اورلاندو لاعب النادي الاهلي في مجموعته، وبيراميدز يعني فرقتنا المصريه. ففي الحالتين انت طريقك في النهائي ايهما مش ارخم ولا اغلس من صن داونز في رايي، وان كان اورلاندو نسخته السنه دي عاليه. وبيراميدز طبعا لو ربنا اراد والفرقتين لعبوا فاينل يبقى نهائي مصري يكرر النهائي بتاع القضيه بتاع الزمالك، يبقى ده شيء رائع جدا للكره المصريه. واشوف ان ده كويس للنادي الاهلي، انك مش هتحتاج تسافر. لو لعبت فاينل مع بيراميدز مباراتين فانت في اجواء كامله، جمهورك دايما في ظهرك. فاتصور انه ده يمكن يكون افضل من ان انت ترجع جنوب افريقيا، لكنه لا شيء قبل ما ان احنا نفكر ازاي نعدي الشوط الاول في بريتوريا النهارده. فان شاء الله تعالى الفريق يقدر يخرج بنتيجه كويسه. والحاله الذهنيه والمعنويه الكابتن الخطيب والكابتن محمد رمضان ومحمد الضماطي رئيس البعثه شغالين فيها اليومين اللي فاتوا كويس قوي. واعتقد احساس اللعيبه وادراكهم انه الكابتن الخطيب برغم ظروفه المرضيه وحاجته للراحه الفتره اللي فاتت وفي مرحله استشفاء ونقاهه وراحه، الا انه لصعوبه المباراه صمم انه لازم يسافر معاهم. ليه بقول لكم الاهلي عامل مكافآت مضاعفه للبطوله دي. البطوله ديت في غايه الاهميه، لانه انت عايز تنقذ فرص الموسم. الدوري ما هواش بتاعك بنسبه كبيره، عليك ان انت تقاتل للنهايه، بس القرار بتاعه مش عندك لوحدك. النقطه الثانيه، انت ما شاركتش في الكاس، وكاس الرابطه شاركت فيها بشكل رمزي بالفريق الشباب تحت اي ظرف.
فانت محتاج ان تنقذ الموسم بدوري الابطال، منه انقذت الموسم ببطوله كبيره، حققت عائد مالي كويس، امنت المشاركه في كاس العالم 2029، تضمن ان شاء الله تعالى مع الفاينل الافريقي والتتويج بيها باذن الله تعالى يا رب تسافر امريكا وانت بطل افريقيا، يبقى انت مسافر حاطط رجل على رجل، هتبقى انت الوحيد اللي رايح كاس العالم للانديه ضمن المشاركه في نسخه 2029 كمان. بقول لكم مكاسب معنويه وماديه وادبيه كبيره جدا تتوقف على مشوارك في البطوله دلوقتي، واهمها الشوط الاول في بريتوريا اليوم. فباذن الله تعالى يكتب التوفيق للنادي الاهلي، ونشوف كولر بتفكيره هيعمل ايه. كولر اتلدغ قبل كده من سان داونز في المباراه اللي كانت خلصت 5-2، من بعدها بقى بيعرف يلعب الماتشات الكبيره بتحسبات وتحزيمات شويه. فاتمنى ان شاء الله تعالى انه الخواجه يتوفق النهارده في اختيار التشكيل واختيار التبديلات وتوقيت التدخل واسلوب اللعب وتقفيل الملعب باذن الله تعالى. واحنا في انا والمهندس عادل القيعي مع الصديق ابراهيم فايق في الMBC، الكابتن اسماعيل يوسف عمال ياكد لي بل يكاد يحلف ان الماتش هيخلص تعادل وانه الاهلي هيطلع بتعادل ايجابي. قلت له يسمع منك ربنا. قال لي بس ما هو في القاهره الاهلي ما دام اتعادل ايجابيا هناك الجمهور الكبير اللي هيبقى موجود معاه ان شاء الله يكتب له التوفيق. الروح دي يا جماعه فكرتني او لفتت نظري الحاجه، الجدل اللي كان مثار على الاهلي بيجيب فلوسه منين. لانه الجدل انك انت بتجيب فلوسك منين وعشان تدخل الصفقات دي وعشان تعمل ده كله، ويبدا الكلام والتلسين. فانا لقيتني التقرير بتاع ميزانيه الكوره في النادي الاهلي عن السنه اللي انتهت ديت بديها لابراهيم فايق وللزملاء عنده في الاعداد، والراجل عرضها على الشاشه. فعايز اقول لكم انه ده حسم جدل كبير حتى عند الاخوه الزملكاويه، اذا كان الكابتن حلمي طولان او الكابتن اسماعيل يوسف او الكابتن مدحت عبد الهادي اللي كانوا حاضرين معانا، مجرد ما شافوا الرقم انه ايراد الكوره في النادي الاهلي زاد عن المليار جنيه اتخضوا، بالذات لانها مثبته كلها بالرقم بالجنيه. يعني لما اقول لك احنا الناس كلها بصت على انه فائض الربح بتاع الكوره في النادي الاهلي السنه دي كان 68,178,196 جنيه، ده الفائض بتاع ربح الكوره. لكن ما حدش وقف عند الرقم الملياري اللي كلهم قالوا لي واو. يعني تجاني قال لي لا احنا بنتكلم في ايه؟ الاهلي دخل له من الكوره اكتر من مليار جنيه والناس لسه بتقاوح. الروح الرياضيه دي جميله لما تبقى نتيجه عرض ارقام حقيقيه مدققه ومعتمده من الجهاز المركزي للمحاسبات، لانه ميزانيه النادي الاهلي لما الجمعيه العموميه ما اكتملتش الميزانيه بتروح الجهاز المركزي للمحاسبات بيدقق ويراجع الميزانيه ويعتمدها، هو اللي بيعتمدها. انتم متخيلين ان ايراد الكوره في السنه الماليه اللي انتهت في النادي الاهلي ايرادات اجمالي الايرادات بتاعه الكوره مليار جنيه 175,747,507 جنيهات. بالسبعة جنيه يا معلم، بالسبعة جنيه، الله عليه. انت بتتكلم في رقم مدقق، مليار جنيه 175,747,507 جنيهات، ده ايراد الكوره في النادي الاهلي. اجمالي اللي صرفته الكوره في النادي الاهلي خلال هذه السنه مليار جنيه 107,619,311 جنيه، عشان يكون الفائض بين الرقمين 68,178,196 جنيه. اعتقد دي ارقام معلش تخزق عين اي حد يلسن ويتكلم عن النادي الاهلي، او تبطل مقوله او اللبانه اللي ماشيه الاهلي بيجيب فلوسه منين. والجاهل اللي كتب، جاهل المغرض اللي كتب نادي غسيل الاموال للرياضه البدنيه في التلميح على النادي الاهلي. يا عم الجاهل اقرا الاول واسال وتابع وشوف الارقام. وانا بقول لكم دي ارقام معتمده من الجهاز المركزي للمحاسبات، تتحط في عين اي حد ممكن يتكلم او يلسن على النادي الاهلي ويكتب نادي غسيل الاموال ويكتب مش عارف ايه.
احنا محتاجين في اعلامنا بجد لاظهار الحقائق بالارقام. سيبكم من الجدل والكلام، احنا بمجرد ما اعلنا هذه الارقام الجدل انتهى، والاخوه الزملكاويه المحترمين نفسهم سلموا بكده وقال لك لا. حتى انا علقت فيما يخص ازمه الالعاب الاخرى، قلت لهم الفكره فكره اداره المال. ازاي بتقدر تكون عندك اداره اموال جيده تستثمر في هذه القدرات وتطلع من كل حاجه افضل ما فيها واكسب ما منها. بمناسبة الألعاب الأخرى، خلينا نرفع القبعة على أبطال كرة اليد. هم دول الأبطال بجد. النهاردة كسبوا الزمالك بجدارة وفازوا بكاس مصر، بعد ما فازوا بالدوري، بعد ما فازوا ببطولة أفريقيا، بعد ما خدوا السوبر المصري، بعد ما خدوا السوبر الأفريقي، بعد ما كان كسبوا برشلونة في برونزية العالم. برونزية العالم أعتقد إنجاز لو تعلمون عظيم لفريق مش أسطورة الصالات، ده حاجة كده يعني ولا في الخيال. وبعد كده يقول لك مين ملوك الصالات ومين مش عارف ملوك السجات. يا جماعة اشتغلوا، اعملوا معروف. الأهلي يحتاج إن كل الأندية تشتغل، وكل الأندية تشد حيلها، وكل الأندية تحترم نفسها وتحترم منافسيها، عشان تبقى عندنا رياضة بجد. بعد ما وصلنا إلى درجة سلوكيات الأخ الحقير اللي استحق النهاردة إن ناديه في الشروق يشيلوا ويطردوا ويقيلوا ويستغنى عنه ويمنعه من الدخول لأنه يستحق. شكرا جزيلا لحضراتكم.